وحده اللي عجباتني في المنتخب هي هو قد ما ربح وماركا البيوت، قد ما انا كنعنق البنات اللي حدايا. كون دزنا لل demi-finale تقدروا تصفقوا، خذوا راحتكم، تحركوا الرش، حركوا الرش. باش والله بقينا دايرين النية مع السي الركراكي، دير النيه، دير النيه، دير النيه. واحد الدريه وكثرت مع النكتة في القهوه، كنت زدتو ال finale كون حملت مني، زعما الصراحة باش نكونوا واضحين. والله الا الحمد لله اللي ما دزتوش، ولكن صفقوا لي على السي الركراكي، صفقوا عليه، والله صفقوا عليه. والله عرفتي علاش؟ لان واحد الوقيته النية راه الفيفا كانت غديرها مع المنشطات، كان تيصحابهم بانه نوع من المنشطات، كل شيء دير فيه النية الا الزواج. البنات مساكن كيديروا النية كيطيحوا مع شي قلال النيه. وحق الله ديك النهار انا مشيت نخطب عند واحد السيد، دخلت عنده قال لي واش دير، علاش ترجع؟ قلت لي راه قال لنا الركراكي يديروا النيه. قال لي غتضرب في البرة وتخرج عليا من الدار. الله يجازيك بخير، اش توكل لي يا بنتي انا؟ وحق الله صفقوا، عاودوا صفقوا، الله يجازيكم بخير، صفقوا. والله الركراكي الحلاقة راه حاقدين عليك انت في راسك، طلعتي ال niveau بزاف.